المتابعين. اهلا بسي كريم، اسيدي مفاجأة هادي. ايوا بعدا مفاجأة زينة ولا كي والو؟ الا واسمرك تقول، طبعا مفاجأة زينة، مرحبا بك. يا ودي تبان لي غبرت، لا تليفون لا برية، قلت مع راسي واقيلا السيد مات وجيت نعزي، اسعى قول لي راك عاد حي. اوياك قول جاي تاكل الطعام، همك غير على كرشك. اوه صاحبي مالك على هاد الغبورات، انا قلت واقيلا السيد مات او جيت ناكل الطعام، مع الطعام ديال العروبية بنين راك عارف، قلت ما نفلتوش. اسيدي راه انت هو انت، ما بغيتش قاعد تبدل. بصح يبان لي عندكم دعوه هنا زينه، معونه الدعوه. لا الحمد لله عندنا العوين هنا تبارك الله، زعما الدعوه معونه، علاش ما سخيتش نرجع للمدينه؟ يا دي ما نعرف واش ما سخيتش بالعوين ولا بماليها، اقول لي واسمو درت. واسمو نقول لك اخويا كريم، والله الا غي جيت بالمدينه صفت الوالد والوالده وراهم خطبوها هاد النهار، راه ولاو عاوتاني يكملوا معاهم الهضره ونشوفوا فوقاش نديروا العشاء. لا ايوا مبروك عليك صاحبي هاد الخبر كامل، وما تقولوليش واش حشومه عليك كاع، وديري فوا صاحبي وقولي واسمو كاين. والله اخويا كريم وما تسلي حلوف، او كنت هاود غدا الصبح وقلت نفوت عليك انت الاول، بعدا وتمشي تصرف معايا ونجيبو اسمو خص العشاء، واش انا ندير العشاء بلا صاحبي كريم؟ ايوا ما جاياش. ايوا الله اعلم، يبان لي كلشي درتو ما قلت لي والو، راك دير معايا لافوتا السياسيين. سلام اخويا ياسين. وعليكم السلام، يبان لي عندكم هنا الزين. ايوا كريم ايوا كريم، حتى البنات الدوار ما نتفقوش مسي، ولا راك ناوي المعقول؟ ودي المعقول ديرو انت، انا ما ديال المعقول. يا ودا كريم شحال ما بقيت غادي تزوج، اللهم تزوج صغير ودير ولادك يكبروا معاك، ولا حتى تشرف وديرهم صغار ما تقدش تخدم عليهم. انوي المعقول صاحبي وتوكل على الله، وإلا بغيت شي بنت تدور أنا نخطبها لك. والله إلا زينة أنت هذا كلام، بصح إلا العرس تا هو على حسابك، مرحبا. إيوا مالك صاحبي، واش تستاهل غير العرس ولا؟ نديرو لخويا العرس، ويدير العرس معايا كاع، علاش لا؟ يا ودي يحفظك، العزة خويا ياسين. إيوا خلينا غير معاك، سي أنت الأول الزواج والمسؤولية، عاد روح خبر لي، نشوف واش نزعم موراك ولا بلاش. السلام خويا ياسين. هادي فاتت غير درك شويه ولا غيتشابهو؟ يلا يلا ندخلوا لداخل ونكملوا كلامنا حسن. فين مشاو؟ وشكون هذاك اللي معاه؟ يبان لي جاي براسو، بصح ما يوصلش ياسين. شتي وقيلا دخلوا. ايوا نولي للدار حتى البلاتي ونخرج. تبارك الله يا الخيرات تبارك الله. ايوا كي جاتك البقرة يا ود الحاج يعقوب؟ واش عاد تسولني؟ راه هي تنطق الثمن ديالها تبارك الله، مخيرة كاع، بصح غالية بزاف عليا انا. ايوا قول لي شحال عندك نزيد لك. لا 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 الحاج يعقوب بارك الله فيك، حتى يكون عندي الكمال ونجي نشريها. بنتي نوريه مسكينة قالت لي ابا توحشنا الحليب غير نشربوه، او قلت نجي نسعفها نشوف شحال هم يديروا، بصح غاليين عليا بزاف. ايوا الى العروس تي غي زعم، قول لي شحال عندك ونزيد لك. هي راه دير 3 المليون. 3 المليون اودي غاليه بزاف، اي انا عندي غير 5 مليون وما كاملش، كانت بغات التكسانوريه وقلعت بها. سي رابح 5 مليون وجاي تشري البقره؟ بصح معليش نشريها لك وحسبها الصداق ديال بنتك. اودي بزاف عليك الحاج. اما بزاف والو الله يربح. يا ودي والله ما صبت ما نقول، الله يخلف عليك وكان حاج. نزيد لك اتايا الحاجه يا مينا، زيدي تشربي. لا الله يخلف شربنا الله يجعل البركه. زيدي بنتي ما تحشميش كولي. يبان لي معجن باش عمرتوه. واسمو هو؟ لا قالت لك باش عمرتو تصحاب لها عامر. لا بنتي غير مفروق خاوي ما فيه والو، كنت ندير لهم في رمضان داك المسمن بالشحمه يعجب النوريه، ملي خرج رمضان عمرو والله ما درتو لهم. ايوا مالك يا بنتي انت ما تهضريش، هي تعرف غير توصل الخبار تامه.
أبغيت غير نعرف واش راكي تلاقاي مع خويا في جنانات. ها شوف أختي، أنا عمرو ما تلاقيت معاه. أوكي دار عرف باللي تلاقيت معاك. يلا حشمي وسكتي بالحس. أنا درت لك هكاك، كنت بغيت غير تأكد باللي كتواصلي معاه، كنت شاكة ماشي غير شافك وعجبتيه. باينة كتلاقاو في جنانات. خلاصي إيوا شتي أما لولدك يضل حابسنا باش ما يشوفنا حتى شي راجل، وهو داير ما بغى. لو كان انا بحالك نحمد ربي صباح وعشيه كمل عليك. راه خويا ولد الناس، حتى البارح ملقاني عند العين. ها كتلاقاو، ها اللي قلت لك وكذبتيني يا اما. ايوا سمعي بودني. ايوا دروك تسهري ولا ما تسهريش؟ خليني نقول جوج كلمات دبر راسهم. ما تبغيوش كاين ديها اللي كنحكموها. سكتي علينا انت بالحسيوه. ها سمعي بنتي لعندي انا، ما ديريش على هذا. ها شوفي انا ولدي بغاك دبر راسنا فيه، وهذه راها غير تزربط في الهضره، كاع ما ديريش عليها. وانت يا امها قولي لي فوقاش نجيو نديرو العشاء. ايوا اسمو نقول لك الحاجه يمينه فوق ما بغيتو. نتوما دروك اللي تعرفوا، احنا اللي قلتوه نجيو معاكم فيه. اليوم واسمو في يامات الله، اليوم الجمعه. ايوا نهار الاثنين نديرو العشاء ونقراو الفاتحه. الجمعه وراكم وحنا كذلك. الاثنين نديو نديرو لها شهاده طبيه، والثلاثة نفوتوا القاضي يبقى العرس ساهل حالو. وعلاش نديرو هاد الشهادة الطبية؟ إيوا أختي مدام غينيخ، شهادة طبية ولا بد بها. إيوا واخا اللي بغيتو، بصح يبان لي في السع في السع وأنا ما وجدت لها والو عاد ما. إيوا واخا نفوتوا القاضي، وديك الساعة كلشي راه يتباع واجد، كاين الحوف كاين الوسايد. إيوا اللي فيها الخير الله يديرو، هادشي ما نقول. زهور يبان لي كاع اللباسات اللي جبت للبيح حليتيهم، كي صرات لك؟ ايوا ما واسمو فيها، كنت غير عبر. كنت تعبري كاع درتي فيهم ريحه العرق، مداري تختشي فيهم وياكي. السلعه نتاع الناس خليها في التيقار، واش بغيتي تخرجي على رزقي؟ ما الله ينعل الشيطان واسمو درت، كنت غير عبر. هي وريحه العرق اللي طلقتي فيهم، ها شكون يديهم عليا انا درك؟ زهور راه يبان لي ما راكيش تعجبي، همدي شويه نهمد شويه. واش راني ندير احي دوك الشراوات درتي عليهم كاع هاد الشان؟ الشراوات هما اللي راهم معيشينك. اللي يسمع معيشيني يقول راني ناكل البعويد والبنان. ياك نهار نهار انت تلقطي شلو كاع على ناس الدوار وتجيبي عليهم الشايط. يا وياكي تعايري امك، تهجلت بيك على صغري وضربت عليك تماره، ودرك وليت نجمع الشايط على عباد الله. غزيتي فيا زهور، عندك الحق. ها شوفي لو كان كاع ما صدعتيش راسك، لو كان مين ما تبا، لو كان دفنتيني مع حيه عيشتيني عيشه الدل، نهار نهار يلغاو لي بنات الدوار غير بنت الدلاله، ما لا قيمه اللي درتي لي. هي هو عندك الحق، القيمه ديريها لراسك يا بنتي. بصح عندك الحق، انا اللي ما مزياناش. ايوا صافي نقول لك جوج كلمات تبقاي تدمعي عليا بلا قص. الله يهديك يا بنتي الله يهديك. ما كي جاوك اخت ياسين امو؟ يا بنتي واسمو نقول لك، شوفي انتي انا بعدا ما عجبوليش، وراكي تشوفي اختو غير تنقز ما عيط تقرص والو. حتى انا حكرت لها اما تبالي تدفع الهضره غير بالفن. ايوا بنتي شوفي روحك، تشاوري مع روحك وشوفي واسمو بغيتي ديري. راكي غادي تعيشي معاهم، شوفي انتي واش تقدي على هاد النك والعك. ما سيهان باينه فيها واعره، بصح ماين ياسين تبان مزيانه، وحتى ياسين قال لي راها حنينه غير ما تعرفش تهضر. ايوا دبر راسك اللي بالك، عندك غير تجي شي مرات تشكي وتبكي، ها هي في دارنا وما وقرتناش. واه ما حتى انا بحال الا جاري الخوف بيها، بصح والله ما عرفت اما كي ندير. وراكي تشوفي انا خلعتني من قالت لك بغاو يديروا العرس، وحنا ما وجدنا حتى حاجه غير الله يسلك هاد الحريره وصافي. ايوا هودي للمدينه اما انت وبا وشري لي كل شيء واجد، راه قالتها لك خالتي يمينه. تهضري على باك بحال الا ما تعرفيش، واش ما تعرفيش باك كي داير؟ يبان لي كاع ما بانش هاد النهار، فين مشى هذاك باك؟ حريرته حريره ما نعرفك واش راه يخبز. راه مشى يتلاقى مع نسيب جديد الحاج يعقوب، غير الله يحفظه صافي.
هذاك باك من جيه وهما من جيه، غير الله يعطيناش يصبر. كاع ما تعصبيش روحك اما ربي يسلكها، وزيدون كاع ما تخافيش عليا، انا صباره وفوجه ياسين هازه بالها. نحسبها كي با ندير في بالي بحال اللي با مشى معايا ذاك الزعاف ديالو. المتابعين حبكم فوق الراس وفوق العين.